ዜና መጽሔት سلام تعنا يحبلنا كورات أدمت فنوميتنا 4.4 راديو في مغلا على تاو زينا مزيتنا فيلم أب زينا مزيتنا بحثرتي نقربهم زيناتات ويلون بزرزر نقربهم زيناتات وزائي بيزنس سبورتن زكاة يقوون مس زيناتات مزيت حبرناكم نتسنح كدان تسقاي ميري دوموز بمداي تكنيك دما ميكيلي مانه بحدلنا فلما قنا بقندي نتوتات زينا كنفل تأمنتن كوبانياتاتون اوانو تكنولوجي بمطراي تودادارنتهم افراينتهم من كعبي قبايلهم جيزاو وانا فتصام سرح تأمت دكتور طلهون تارقة نكل التشحن 14 مرحتي سدرا ببروغرام لمعتو سفتنيت تتقمتن مقبار سالساي زور ململا كم زكايد كيد سراح مرققات مقبي وحسنا كتما مغلا افليتو بإلكتريك السرحة تشكركرتي ناب كتما أتين حفرة السفزة قلقلالو مسرح كابيني من محدار كتما مغلا وسينو كاب زيناتات وصادما بسنكي اتي اب إيران زكايد زلو كينات واقع ندادي بموساخو قبسي عبيات مقبن دكواناتن بقوانن كعاتوا أو جار نايزولن كالوتن زيناتات حيزنالكم قريبنا لنا فلماقنا حصر زيناتات كنقدم ناب حتر زيناتات سجرنا تمتن كوباناتاتون اواناوي تكنولوجي بمتقام تودادارنتومن افراينتومن كعبيو يقبايلهم جيزاوي وانا فتصام سراح تمت دكتور طلهون تارقة دكتور طلهون تارقة نازبلو بماخل انفستمنت تمت اب ديجيتاليزيشنن سب سرح بالحن عقم زعبي سلطنان مهاب اب زدالو مدرخيو تأمت جزيف تقلبو مخانو عب عداقا توداداري نكخون قلتيفو عالم ناب زبطحو تكنولوجي نقاطو لعل تخرات كوحابو كم زقباون اتوم جيزيوانا فتصام سراح اجنزيبهم اوان تكنولوجي مخانو دحر محبار بغزالي ما راح يسند كلهم سرح تتمت خوينو يدالو افزلو استراتيجي تمت عند كلهم نتفتات تغيرون خوساد يسرح لهم هلاون هابريهم يو أبتي كنزابة معبي مدرخ حلفتي سرح كوباناتات حلفتي سرح مأخل إنفستمنت تأمت عبالات بعل حدرا بورد تأمتن سومع إنفورميشن تكنولوجي كوباناتاتن كم سرخبو كابتتكال سرخبة حبريتا يملاخد أبا حمشاي زور استوادد وفر خطابة المسي بوليو 4 معلتي كابستت حازة المني نلعلي 1,024,000 شحن مالتون 96 ميتاوي هزانات كم استخطبوا تحبيرو كم حبريتا أب بيروت عنا تقرأي كفلي مقلاي حرقات عنا حبرت سب متحبري بخطابة كنكال خلم انخل الحمامات أي تيمان حدش اتي كابع 10 شمونت مقابيت كلتاشن 10 شمونت عم تمرد جميرو 4 معلتات كوحاب زنحة زتوادد خطابة المسي مالتون بوليو أب 84 ورداتات بتلمي نمختاب كاب استتحزة لعلي 1,017,000 هزانات أب 4 معلتات 96 مئتاوي مشفان تقايلي لهم سمويات عنا بسنكيات أقام بوتان حزرت ندادن أب بوتا زي مركبن كشفان زي كالي بوتاتات نمشفان توساخ معلتي توسيدو غزا نغزا سمويا توافيروم أبا مسرح كم زركبو بمقلاز نمعواتو كله تحبابيرو كسرح صويهم كنا قلني اتي وفر خطابة علشات أقام فيستولا زلون عديتات كيباع مالتون طواي اقري سنطاق كنفرن تحناقن زلوم هزانات 0 دوزن ممالئي كتابة زلوم هزانات زسالة زلو خوينو عب 4 معالتي 112 فيستولا زلون عديتات إسران شوعتن كيباع مالتون طواي اقري زلوم هزانات 17 دما سنطاق كنفر زلوم ترخيبا مميلوم 0 دوز زد اليوم كلتميتن 98 ترخيبهم شعو اتم 161 انتغطبو ممالئي زد اليوم 691
حموشتن هزانات ترخيبهم نتوم 649 كخطبوا كم تجبر دما أيتيمانه قليتهم ኣብቲ ወፍሪ ብኽነት መድሓኒት ከም ዘይጋጥምን እንተኾነ ግና ብሰንኪ ሕስረት ነዳዲ ሱፐርቫይዘራት ዘድሊ ደገፍ ክህቡ ተጸጊሞም ከም ዝነበሩን 5 ወለዲ እውን ንኽኽትቡ ፍቓደኛታት ዘይምዃንን እምቢ ንዝበሉ ወለዲ ብዝተገበረ ምርድዳእ ንምፍታሕ ከም ዝተኻእለ ገሊጾም እቲ ወፍሪ መሊኡ ክዕወትን ክኽተቡ ዝግብኦም ትሕቲ 5 ዓመት ህፃናት ተኸታበት ከይሓልፎም ዝምልከቶም ኩሎም ዝጀመሩ ስራሕቲ ኣጠናኺሮም ክቕጽሉ ጻውዒት أقربهم ኮምፕሬሄንሲቭ ስፔሻላይዝድ ሆስፒታል ዩኒቨርሲቲ ኣክሱም ምስ ሂማልያን ካታሪክን ፕሮጀክት ብምትሕባር ኣብ ወረዳ ሓይለ ጣብያ ጥዕና ከተማ ፈረስማይ ነፃ ግልጋሎት ወፍሪ ምልላይ ሞራዓይኒ እናሃበ ከም ዝርከብ ሓቢሩ እቲ ዝወሃበ ግልጋሎት ምልላይ ሕክምና ሞራዓይኒ ማለቱን ስብሐ ዓይኒ ብሰንኪ ኣብ ትግራይ ዝተኻየደ ጆኖሳይዳዊ ኪናት ግልጋሎት ሕክምና ሞራዓይኒ ከይረኸበ ንብዙሕ ጸገማት ተሳጢሑ ዝጸንሐ ህዝብና ግልጋሎት ንምሃብ ዓሊሙ ንነበርቲ ወረዳ ሓሓይለ ብነፃ ዝወሃብ ዘሎ ግልጋሎት ከም ዝኾነ ሞያዊ ግልጋሎት ካብ መንጎ ዝሃቡ ሲስተር ፀሓይ መዝገቦ ገሊጻ ሲስተር ፀሓይ እዚ ግልጋሎት እዚ ንኽልተ መዓልታት ክወሃብ ኣብ ዝጸንሐ ነፃ ግልጋሎት ንኣስታ 300 ዝኣኽሉ ወገናት ምልላይ ወይ ድማ ስክሪኒንግ ዝተገበረሎም እንትኾኑ ካብኣቶም እቶም 53 ወገናት ናይቲ ጸገም ተቓላዕቲ ኮይኖም ዝተረኸቡን 5 ወገናት መድሓኒት ዝወሰዱን ከም ዝኾኑን ወሲኸን ሓቢረን እየን ተጠቀምቲ እትዕድል ወገናት ብግድኦም እዚ ዕድል ብነፃ ምርካቦም ሕጉሳት ምዃኖም ድሕሪ ምግላጽ ነዚ ዕድል እዚ ክንረክብ ዝገበረ መንግስታውን ዘይመንግስታውን ትካላት ዘለና ምስጋና ኣዝዩ ልዑል እዩ ክብሉ ወሲኾም ገሊጾም ክብል ርክብን ህዝብን ሓበሬታን ወረዳ ሓሓይለ ጸብጺቡ ቤት ምኽሪ ምምሕዳር ከተማ ራማ ዓዲ 4 ካብ ዕለት 20 ክሳብ 21 መጋቢት 2018 ዓ.ም ራብዓይ ዘመን መበል 42 ስሩዕ ጉባኤኡ ኣሳሊጡ ኣብቲ ጉባኤ ሕሉፍ ቃለ ጉባኤ ዝጸደቐ እንትኸውን ኣፈጻጽማ መደባት ስራሕ ፈጻሚት ጠቕላላ መደባት ብደረጃ ምምሕዳር ከተማ ብምክትል ከንቲባ ምምሕዳር ከተማ ራማ ዓዲ 4 ኣይተ ኣብርሃለይ ግርማይ ንምይይጥ ብንባብ ኣቕሪቦም ኣብ ናይ ስራሕ ኣፈጻጽማ መደባት ስራሕ ፈጻሚት ኣመልኪቶም ብጉባኤተኛታት ዝተላዕሉ ሕቶታት ውራ መሬትን ዘይሕጋዊ ህንፀት ኣባይትን ጸገም ጸጥታ ብዝለዓለ ይጋጥማሎ ከም كثري موقعتي ذي حكاوي أتكيا ألو حبر السبيت كمالو أب جلجالوت أو هبا مقول لا ألو أب مبعثو هوسبيتال بترجاجمي تأجم مدحنيت سرقية كات مالو نمنتاي يدجاجم مستقل يجبرلو زبلون كالأوتن كمستلعلو تجليتون نتوم زتلعلو حتوتات زملكتهم حلف تابعة عيون بمختل كنتيبان مفرهز توهبن تخون قال يوم دما كم زلوهم بموساد مسخخل زليوم كم زخونون كسر حلومن أبي مردا كم استوصح لهم دما تحبيرو بتوسخي أب أفتصاصما مدبات بيت فردي من محدار كتما راما عد 4 بمدمات زتلعلو حتوتات قبنياتات بوحسنا إن تلاقو تصقم يفترالو نمنتاي زبل حتو خينو ببريزيدنت بيت فردي من محدار كتما راما عد 4 زخونو داينا أيتا كالايو مبرهي توهيبيو أكفتي قومت كوميتين تغلال أبالات بيت مخرن عدوماتا قايشين بحوار أفزهو حساب مسرحنا تخالة زي تسرحن أبا يحبرس ساب قدلت لمعاتن فتحن كوينو متصنحو سراحتي بتخرات كسرح لهم يقبا زبل حساب هيوم يوم أموداتا أفوكو بأي من محدار كتما راما عد 4 زغونو أيتا قوني كبرا مدين بوغنم أبا حلفات كوبايتات بترقاقامي زلعلو تأقامات سناي من محدار قدلت فتحي أو هبا قلقالوت تأقام تأتا حزبي المعو كتأقام أب مكبار زرلو قدلتات بتخرات كالرأيو مفتحي كبرلو من إيقبا كبلو كم جزء أيوب بمحاب أتوقع بأي تزازي مقبل حبريتان ركبن من محدار كتما راما عد 4 تأبتبو علتاو زينا مزيهد فنوميتن 4.4 راديو في مغلا نغزاليو أبا وردا نعدير بلعلي 63 مليون بروزاي بحيل صحي سرح بروجيكت زوري زي ستماي هنساتو تزازيم بيرو ماين إنرجن تقراي بناي صوت الكيران بروغرام بجت أبا وردا نعدير كتما محبر ديكو زنبرا عبي ناي مايت أقام نمفتح نشومونتشح حبرت زبتة أقام زقبر بالعلي 63 مليون بر بروجكت زي 6 ماي تزازيمو
ملؤ نملؤ ناب قلقالوت نقاطو سنسرعة رخكب تساليتو እቲ ፕሮጀክት መስተ ማይ 32 ኪሎዋት ናይ ምድፋዕ ዓቕሚ ዘለዎ ንልዕሊ 8000 ህዝቢ ከተማን ገጠርን ማሕበራዊ ግልጋሎት ዝህባ ትካላት ቤት ትምህርትን ጥዕና ጣብያን ተጠቀምቲ ዝገብር ከም ዝኾነ ኣማኻሪ መሃንዲስ እቲ ፕሮጀክት ዝኾኑ ኢንጂነር ገብረመድህን ገብረስላሴ ሓቢሩ ካብዚ ብተወሳኺ እቲ ፕሮጀክት 7 ኪሎ ሜትሮ ዝርግሐ መስመር ዝሸፈነ ክልተ በዓል 25 ሜትር ኪዩቢክ መጠራቐሚ ማይ ገንእን ሓደ በዓል 100 ሜትር ኪዩቢክ ኢሊቬትድ ገንእን ሰለስተ መዐደሊ ናውጣ ማይ ሓደ ባስካ ናይ እንስሳ መስተይ ዝሓዘ ክልተ መሐለዊ ዋርድያን ዘካተተ ከም ዘተሃነፀ ገሊጾም ኣባል ርክክብ ኮሚቴን ኮንትራት መምሕዳርን መሃንዲስ ዝኾኑ ኢንጂነር ክንደየ ሃፍቱ ብወገኖም እዚ ተሃኒፁ ዘሎ ፕሮጀክት ካብ ሰቆጣ ቃል ኪዳን ዝተረኸበ በጀት ኮይኑ ሕብረተሰብ በዓል ዋና ኮይኑ ሙሉእ ግልጋሎት ክረክብን ሓላፍነት ብዝተመልኦ ግቡእ ክንክን ምሕደራን ክገብርን ክብሉ ገሊጾም እዮም ዋና መሓዳሪ ወረዳ ናዕዴር ዝኾኑ ኣይተነጋስ ፍጹም ብርሃን ከም ዝበለው ድማ ንነዊሕ ዓመታት ሕቶ ኮይኑ ፀንሐ ሕፅረት ቀረብ ዝስተማይ ሎሚ ብምትሕባር ቢሮ ማይን ኢነርጅን ትግራይ ሰቆጣ ቃል ኪዳንን ብዝተኻየደ ህንፀት ፕሮጀክት ዝስተማይ ምዝዛሙ ከም ዝሕጎሶም ብምግላጽ እቶም ትካላት እቲ ፕሮጀክት ብእዋኑን ብፅሬትን ክሳለጥ ዝገበርዎ ርብርብ ብሽም ህዝብን ምምሕዳርን ወረዳ ናዕዴር ኣመስጊኖም ተጠቀምቲ ብግዶም እቲ ሕዚ ተሃኒፁ ዘሎ ቀረብ መስተማይ ካብቲ ዝነበረ ዓብይ ፀገም መስተማይ ብውስን መልክዑ ስለ ዝቐረፈሎም ንቢሮ ማይን ኢነርጂን ዘለዎም ናዳ ብምግላጽ ብዙሕ ምንግልታዕ ማይ ወለድ ሕማማትን ንጥቃዕ ነርና ልሙግና ይብሉ እቶም ተጠቀምቲ በቢሮ ማይን ኢነርጂን ሰቆጣ ቃል ኪዳንን ዝተሰርሐልና ፕሮጀክት ቀረብ መስተማይ ብጥንቃቐ ክንሕልዎ ኢና ኢሉ እቲ ፕሮጀክት ምርኻብ ኮሚቴ ቢሮ ማይን ኢነርጂን ኣማኻሪ ኢንተርፕራይዝ መጽናዕትን ዲዛይንን ተወካሊ ፕሮግራም ሰቆጣ ቃል ኪዳን ተጠቀምቲ ማሕበረሰብ ናይ ወረዳ ምምሕዳር ወረዳ ኣመሓዳሪ ኣፈ ጉባኤ ዘፈር ቁጠባ ተወከልቲ ቤት ምኽሪ ቦርድ ኣባላት ዓበይቲ ዓድን ማይ ግልጋሎት ኣመራርሓን ክእላታትን ኣብ ዝተረኸብሉ ካብቲ ዝሃነፀ ያማሃ ኮንስትራክሽን ናብ ተጠቀምቲ ግልጋሎት ክውዕል ርክክብ ሳይት ተፈጺሙ ክብል ቢሮ ማይን ኢነርጂን ትግራይ ሓቢሩ ኣብ ወረዳ እንዳባጉና ብገበን ቅትለት ህፃንና ኦድ ተኽላይ ዝተጠርጠሩ ተኸሰስቲ ፍርዲ ረኺቦም ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ዞባ ሰሜናዊ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ወረዳ እንዳባጉና ብገበን ቅትለት ህፃንና ኦድ ዝተኸሰሱ ውልቀ ሰባት ዕልባት ፍርዲ ሂብሎ እቲ ቤት ፍርዲ ብቅትለት ህፃንና ኦድ ተጠርጢሮም ዝተኸሰሱ 6 ተኸሰስቲ ናይ ጥፋተኛታት ውሳነ ብምሕላፍ ቅፅዓት ፍርዲ ከም ዝሃበ ተገሊጹ بمسرت زي قدماي تخصصي كبرم أمارة بموت كقطع زفردن تخون عندهم قبر سلاسي أب زي اللولو بصنع مأسرتي إزران حموشتن عمتات كسات دببن تقاين نفسو كفهم بصنع مأسرتي إزران ثلاثة عمتات نبيعت قبر ليبانوس بمأسرتي 4 أوارح يارد يفتر بمأسرتي 6 أوارح كقطعو فريدو ነቲ ህፃን ቀቲሎም ብህይወት ዘሎ ብምምሳል ካብ ወላዲት ህፃን ናኦድ ዝተቐበልዎ 600,000 ብር ድማ ናብ በዓልቲ ዋና ክምለስ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ዞባ ሰሜናዊ ምዕራብ ትግራይ ከም ዝወሰነ ሓላፊ ምፅራይ ገበነት ዞባ ኮማንደር ገብረስላሴ ኣማረ ገሊጾም ህፃን ናኦድ ተኽላይ 25 ሐምለ 2017 ዓ.ም ተጨውዩ ከም ዝተቐትለ ዝዝከር እዩ ኣስታት 1000 ዝኾና ብኤሌክትሪክ ዝሰርሓ ባጃጃት ካብ ጽባሕ 23 መጋቢት 2018 ዓ.ም ንግሆ ጀሚሩ ብዘይ ዝኾነ ይኹን ገደብ ተንቀሳቒሰን ንሕብረተሰብ ግልጋሎት ክህባየን ኢሉ ቤት ጽሕፈት መንገድን መጓዓዝያን ከተማ መቐለ كدانا كابتوم بزرزر نقربهم زيناتات حدا خمتي كنقلتو زانحنا خوينو حلفيت بيت صحفة ويزرو حياة كدر نميتنا 4.4 راديو اف ام مقالة كم زقلتو اتن باجاجات تجيرو لن زانحة نايم قصاص بوتاتات قدب بوسان بيت مخركات ما مقالة بقلت إسران حدا مقابيت 2018 عام تمرت سلاسة العلاقة أب كل خبابتات كتمام مقالة تنكسع عيسان كسرحة مس أشكر كرتن سوانا أتن أشكر كرتن بسبتها مردة كاب صباح إسران سلاسة مقابيت 2018 عام تمرت تعرفن فيرماتان وطيلن قلقالوت كجمرة بموسان دما زميلكتهم أكلات كفلتو كم استقبرخة
تحبيروا له كساب حزي أستاذ حدشح بإلكتريك السرحة باجاجات قلقالت نكبا كمستمز قبان بتقدم حزين ناي كتما تاكسي تبايلو تزنعو وزيو زنبرة تعريف إن خفلو كزنحن أبكيد من محياش زدلي انتلو دما صنعات كقبر مردا كمستقبرة ويزور حياة قليتانين نزم الكتان توساق مبركبانا ويزور حياة كدر أبا قطع مسمر سلكي علوها هلو تعنا بلنا ويزور حياة قرم أفتي مجمار تشكركرتي إلكتريك باجاج عملكيتكم زتوهابا وسانا لمو خمايو بخمايين كجمراسي مالت جمع مراخونة تاديو أوا نخد مراه رديتو صنعات الفيروس بتصنعات مساراتون كان كتمام محداث وساني يعرف له بتوساني مسارات ما تن فيرماتات تنزيران تنكم حايش على اللون بوثاثات تنزيران تعرفون وجدا التعريف مسارات نتحدث بالكالة مكلا مردات حلو حزي تم استفقد بوتاتات مولو بمولو دي نافت كتما كعاتيا توسين زولو ويس استنصرو التفلي بوتاتات اللو يوم بوتات التفلي اللو يوم كما يونتو حبرات سوون زتقم ناب ترافيكون بزي قانت ملكو تم بوتاتات تناديرهم وشتاوشتو خوينو دغنا قاعد حبرات سوها نما اخن قربيلو تقدر له زخال بوتاتات يمتن تمجلو مس محبرات إلكتريك تاكسي استقبر مرددا أب تعريف يخون أب تبوتاتات استفقدوا بخمة يخم ترداد يخم تاي مسل توسانة مالك ترداد أنا له هذا تعريف خاص له بوتاتاتون من حياش تجرم له تم حيش بوتاتاتن بتزود تعريفين نخصهم بالقارن حورة سودكونيو أفزي مدارك تأكلات كم ترافيك بوليسن خالوتن أفزي قبو قصصر تغير نفس رح نخطو استقبر مرددا صباح بخمي كم زي مروون مال اختخنا أو حلفان نمو كأفزي كنزاز أوه نمرحي من صوتا كتتانا ترافيك بوليس يقول نعم محضرات نقول لزم الكتاكد نعم ميدياتاتنا وخالوتن ون بجحيو نفس مسارات غيرنا ياو تقبرتي تم محورات انديم تم محورات كنت لك هذا لكم رداء تديروا له بوليس ترافيك وين ياو استزل لكم نتات بعقلكم كوا يتراخبناي نجرجن بسلكون تراخبنا بس البوليس رداء كجبر موت وسرح كجمر نكبر تصو نفتحكوا وهاوزول هذا حدا من رداء فينا سلازي كاب صباح نقول جميرو سرع قلقالت كهو مخانم يو أوه ياو تاناي لما عنتون نادم قلت ياو كل ترافيك حربتي هو بس تحطت أو كسلكة ما تقدروا ترحتني هذا مرداء لزدلو نعمون طويعهم نمرحن أكيدا كانت لزدلو ويا قرب حلفت بيت صحفة من قد المقعزيان كتما مغلا ويزور حياة قدر نزهبانا مبري عزينا إنانا مسكن يغني لي يعني نغزلها لنا كبرا سمعتنا نخلت تشحن 14 مرح سدرا ببروغرام لمعتاو سيفتني تتقمتن مقبار سالساي زور من الملا كم زكايد كيد سرح من رقاز مقبي وحسنا كتما مغلا أفليتو زي استغلتن سالساي زور اتي بروغرام ململان مكاد كاب كفله كتماتات نستوصاصو ابلات كوميتي معبي جنزاب السلطنه اب استوحاب الليو هوان برهانو توسخي زرزر زينا استنادرلا بمسارة بروغرام لمعتاو سيفتينيت وزا ممرحي تتقمتن مقبار سالساي زور ململان مكاد كاب كفله كتماتات نستوصاصو ابلات كوميتي معبي جنزاب السلطنه استوحابن تخون ابتي مدرخ ترخبهم ملأقت زحلفو متحابري كيد سراح من رقاقاز وحسنا مقبي ايتا تشال برهانه منقست بزقاورو ناي مايكرو ايكونومي ممحياش كاب قلتشحن 16 عامة مرد جميرو اب كتماتات بروجكت وحسنا مقبي 19 739 تدقمت كخونو كم استقبر
ብድሕሪ ምግላጽ ኣብዚ ሕዚ እዋን ድማ 2014 መራሕቲ ስድራ ንሽሕን 41 እስትንፋስ ብሳልሳይ ዙር ፋይናንሳዊ ደገፍ ፕሮጀክት ተጠቀምቲ ንምግባር ይስራሕ ከም ዘሎ ሓቢሮም ኩሉ ስልጠና ይብካ ብኣግባቡ እቲ ፕሮጀክት ናይ ድኻ ፕሮጀክት ዝኾነ ኣብቲ ቅድሚ ዝረአ ነበረ ናይ ምልመላ ፀገም ከየጋጥም ኩሉ ስልጠና ንምሃብ ዝተማኸለ ናይ 2 መዓልቲ ስልጠና እዩ ስልጠና እዚ 3 መዓልቲ ክወሃብ ዝነበሮ ግን ኣጻበይብና 2 መዓልቲ ወዲና ናብ ስራሕ ክንኣቱ ዝዓለመ እዩ ስለዚ ትዕላሙ ጽፈትን ጽሬትን ዘለዎ ምልመላ ንምክያድ ናይ ምልመላ ኮሚቴ ስልጠና ያዕጢካን ሞታው ድሕሪት ስልጠና ብቀጥታ ናብ ምልመላ ከም ዝኣቱ ዝሓበሩ ኣይተተሻለ ብጽሬትን ጽፈትን ብመሰረት መስፈርትን ረቋሒታትን ኣማልኦም ናብ ውሕስና ምግቢ ዘረጋግጹሉ ተሓቂፎም ድጎማ ከም ዝወሃቦም ገሊጾም ሓዝር ድሕሪ ዛ ስልጠና ምልመላ ኮሚቴ ናብ ምልመላ ይኸቶ ምልመላ ድማ ናይ ዓሉ 11 ዝኾነ መስፈርታት ኣለዎ ኣብቲ ልዕሊ ምውሓዱ ዘይኮነ ሰብ እውን ከይምልመል ተምሳ ንሽተይ መወራወሪ ሳንስ ንሽተይ መታሓዚ ስራሕ ሲነን ዝነብራ ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ከተማና ኣብቲ ፕሮጀክት ሓቂፍካ ጉዕስነን ዝረጋግጻሉ መጨረሻ ድማ ድጎማ ተዋሂቡ ናብ ዘላቕ መናበሮ ክተኣሰራት ኮይነን ብቑዕ ዝኾነ ምልመላ ኣካየድ ስለዚ ምልመላ ኮሚቴ ይስልጡን ኣለዉ ኣብዚ ፀገም የለን ሕብረተሰብ ግን ከንቲ ሓቂፈን ዘለዋ ቀጠናታት ኣብታ ምልመላ ትክበረላ ግዜ ኣብ ሰሙን እዚ መላእ ሕብረተሰብ ኩሉ ስለ ዝምዝገብ በቲ መስፈር ነጥቢ ዝፍለ እምበር ኩሉ ዝምዝገብ እዚ ኣብ ገዝኡ ክጸንሕን ክትሓባበር ምጥራሕ እዩ እዚኣ እንተገይሩ ኣብ ዝኾነ ምልመላ ኣካየድ ይኽእል ተሳተፍቲ እቲ ስልጠና ዝኾኑ ወገናት ብግድኦም እቲ ዝወሰድዎ ስልጠና ንኸይዲ ምልመላቶም ተጠቀምቲ ከም ዝሕግዞምን ኩሎም ኣብቲ ስራሕ ዝተዋፈሩ ተወከልቲ ክፍለ ከተማታትን ቀጠናታትን ሓላፍነቶም ብኣግባብ ክዋጹን ፀዊዖም ካብዚ ስልጠና ብዙሕ ነገር ኢና ተመክሮ ወሲድና ደለና ስለዚ እዚ ተመክሮ እዚ ከዓኒ ትክክለኛ ትመጪ ደሎ ክጥቀሞ ዝኽእል ሰብ ኣብ ተግባር ንኽነውዕል ጽቡቕ ዝኾነ ናይ ስልጠና ግዜ እዩ ነይሩ ነቲ ደኻ ማሕበረሰብናስ ከመይ ጌርና ካብቲ ዘለዎ ከርፋሕ ናብራ ከመይ ኢሉ ዝሓሸ ነገር ይገብር ዝብል ኣነ እንታይ ክብል ደልየ በቲ ዓለም ለኸ ዝወፀ መምርሒ ናይ ኤንጂኦ ድካየድ ስለዝኾነ በቲ መምርሒ እሱ ካብተን ዘለዎን ዝረኽበ እንደሞዘን እንዳቆጠባ ምረቓ ከለዋ ዝህብወን ናይ ፋይናንሻል ደገፍ ኣብ ሞያ ከውዕሎ እቲ ናይ መጀመርያ ዝነበረ ፈሊጥ ይኹን ብዘይ ምፍላጥ ይኹን ወይ ናይ ትምህርቲ ሕፅረት ክኾን ይኽእል እዩ እቲ ዝነበረ ሓንከስከስ ዝበለ ኣመራርሓ እዩ ነይርዎ ኣካይዳ እዩ ነይርዎ ብዘይ ምፍላጥ ክኾን ይኽእል እኹል ግንዛበ ብለይ ምውሳድ ክኾን ይኽእል እዩ ሕጂ ግን እቲ ግንዛበ እዚ ዝሓፀረ ግንዛበ ስለልተውሃቦ ኣብ ዘይግብኦ ቦታ እዩ ነይሩ ብሓፂሩ ክግብኦ ኢልወልካየ ሰብ ዘይኮነስ ዘይግብኦ ሰብ እዩ ይበፅሐሉ ነይሩ ግበረለይ ክገብረልካ ካብዚ ወፂኡ ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ክበፅሕ እዩ ተስፋ ለለና ከም ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ክንዓሞ ብዝሓዝናዮ መደብ መሰረት ዕወት ዝኾነ ወፍሪ ክታበት ጸረ ሕማም ኣልምሲ ማለት እውን ፖሊዮ ኣካይድና ክብላ ሓላፊት ቤት ጽሕፈት ጥዕና ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ወይዘሮ ኤልሳ ኣበበ ሓቢራን ብተወሳኺ እውን ጎና ጎኒ ተወሰኽቲ ስራሕታ ሳሊጥና ኢና ክብላ ገሊፀና ኣለዋ መሳርሕትና ቢንያም ሃይላይ ዝርዝር ኣሰናድዩ ኣሎ بدرجة تجري زورد ممرح مسرت وفريق تابت صرح مال مسي بوليون كما كفلا كتم عد حكي بزحزنا يتلمي عوت زغانه وفريق تابت صرح مال مسي بوليون تحت حمش تعمت انا تاكايدنا خبلان حلافيت بيت صحفت عنا كفلا كتم عد حكي ويزرو السبب حبيرن حمام بوليو فيروس اورن حمشه يزورينا انا كايدو لنا قبل حلف ورحي قدم خطور زنبره راعي زورا كايدنا كم مدلواتنا كاب حلف زنبره تو زنبره بعد مويه كنت ناي سوشيال موبلايزر كل እንደገና አይና ስልጠና ሄድና ምክንያቱ በተሰራሕቲ ኣብዝና ሓለፈ ነበረ ክፍተት ንከይድገም ሁሉ ፍተን ክፍተት ማእከል ገርና ጽቡቕ ምድላዋት ኢና ገርና ከም መድሓኒቱ ኣቀዲምካ ምምጻም ኣብ ፎርማታት ይኹን በዓል ሞያ ቦቱ ፈሊጡ መነሱ ሰዓቱ ተዳልዩ ጽቡቕ ኢና ጀሚርናዩ ያው መጀመርያ መዓልቲ ከም ዝፍለጥ ኣብ ቤት ትምህርቲ ዘነ ኣብ ቤት ትምህርቲ ኬጅታት ዘለዋና ኬር ዝሰርሓ ዴል ኬር ዝሰርሓ ዘለዋ ህፃውንቲ ናይ መንግስቲ ሰራሕተኛ ኮይነን ኣብኡ ብድሕሪ ገዛ ኢና ኸይድናዩ ጽቡቕ እዩ ነይሩ ያው ዝፍለጥ ትልምን 16 ሴንቲሜትር እዩ 76% በፂሕና ነና ወይዘሮ ኤልሳ ወሲኸን ከም ዝበለኦም እዚ ወፍሪ ክታበት ዕውተ ክኸውን ሕብረተሰብ ዝገበሩ ሓገዝን ምርብራብን እዩ ምስ በላ ፍላይ ድማ መራሕቲ ሃይማኖት ኣብ ትካላት እምነት ዝገበርዎ ሓገዝን ደገፍን ዝናኣድዩ ክብላ ገሊፀን ጽቡቕ ኣብ ሕብረተሰብ ካብ ዝሓለፈ ከዝልሐሸ እዩ ዝሓለፈ ብዙሕ ዘይምርዳእ ምስ ሃይማኖታዊ ገለለት ትሕዝዎ ነይሩ ከዚ ግን ምንም ዕንቅፋታት ዘጋጥመና ኢለ ከም ዓዲ ሓቂ ኣብ መራሕቲ ሃይማኖት ምስ መራሕቲ ሃይማኖት ተራዳዲና ኣብ ዳውና አረጋዊን ዳማርያም እና ኣብ ደብረ ገነት እውን ኢና ዳጋበር ቤተክርስትያን ኣብቲ ቤተክርስትያኑ ብዙሕ ምስ መራሕቲ ሃይማኖት ተራዳዲና ዝተምህሮ ዮም በተለይ ቀዳም ሰንበት በዓላት ስለዝነበረ ጽቡቕ ዕንቅፋት ዝልባህል ዕንቅፋት ክሻ ከዚ እግዚአብሔር መስገን መናይኒዮ ጽቡቕና ንኸለና ክንዛብይኒዮ ቱ ሚዲያውን ቱ ኢፒኤችአይ መሰጅ ላሆስ ዘይፈልጥ ተርስሙ የለ እንዲያ መንገድ ተገኘና ዕዳጋ ኢና ንውዕል ደቅና ከተባልና ከይትስእናና ማሊ እንድድሕረና ዳርጋ መላሽ ትጥቕሙ ከም ምርዳል ተልዓለ እዩ ቅድሚ ከዛ ሙዝለካ የለ ኣባያ መወዳታ ጎና ጎኒ ወፍሪ ክታበት ጽርሕ ማማል ምሲ ፖሊዮን ተወሰኽቲ ስራሕታ ሳሊጥና ኢና ማለት እውን ከማ ምስንጣ ከንፈር ታሕና ቄባ እግርን ፌስቱላን ኣብ ገዛ ወሊድን ብምልላይ ሞት ኣዴታ
ሴታትን ህፃናትን ንምቕናስ ኣስተምህሮ ሂብና ኢና ኢለን ወፍሪ ፖሊስ ተካይድ ተለኻ ኢንቴግሬትድ ዝኾኑ ዝኸዱ ክታበታት እንዮ ኣብ ዜሮ ዶዝ ኣንደር ቫክሲኔትድ ዝኾኑ ናይ ከንፈር ምስንጣቅ ወይ ድማ ቀይባዕ ዝበሃል እግር እውን ኣለና ሙልቆ ማህፀን ወይ ፖስቲላ ሞተዶ ገዛ ወሊድ ስታቲና ሒዝና ንኸድለና ያ ከም ዓዲ ሓቂ ከም ኑር ስራሕና እዩ ትምርጥዕና በተለይ ኣብ ክፍለ ከተማና ትልበዝሕ ተማዛበለባና ስለ ዘሎ ዘይተኸተው ቆልዑት ክህሉ ይኽእሉ እዮም እቲ አይዲፒ ማእኸል እንዮ ካብኡ ከአይዲፒ ወፃኢ ድማ ኮሚኒቲ ዝነብሩ ተማዛበልቲ እንዮ ስሩዕትና ባዕልና ነባር ማሕበረሰብ እውን እንዮ ካብ ምፍላጥ ዘይተኸተው ቆልዑት ከጋጥምካ ስለ ዝኽእሉ ኣብዝና ኸዚ ኦልሬዲ ና ስራሕና ስለ ዝመፀና ክሻ ኸዚ ረኸብናዮ የለ ግን ንሰርሐሉ ኣለና ኢና ትስራሕ زي حقاو سدت مناسين مكلخال أب زجبر من قصاص كما زوادو مبرق تجري أبي كوميتي تطايش بعت في سرح كم زلون كوين جنا أرمع لوت إن كلو جزء من محدار تجري زجبات خرات كجبر لولو يجبا كبلو حال في زفر سلامة تانت زوبا أيتا زميكيل تولد مدهن حبيرو أيتا زميكيل وسقام سلامة تان زوبا دوب مبرق تجري إلون تجري ناب زت أمام بركي نكمت فلما حزبي بعلوانا مكبر وسان كم زقنا حبيرو مالو برهان ولداي توسخي زرزر زينا السناديلو بسنكي أبا تجري تفتصم كينات ملأ محاول صدها بمفرسه بركز زول زحجاو سرحتنا تفتصم كم زماتن أبا زحزو عندما كنا تصدها ناب نور نمبلاسنا لأننا تحجين من رجعاتنا بعتبي سرح كم زلوا حلا في زفر سلام صدها زوادو مبرق تجري أيت زمكيل تولد مدهن حبيرم نايت صدها خناتات كم زوان تريت لنا بدرجة زلوا سجم فترتي زبحالو والكسوات سجم زرع لنا كواتات نهزبي رعدز فترو تجبرات مع أهل غيرنا فلينا ناس رحتنا كافتز نورب تحللها ولا مولي يسترفون قرت حلي نهيزو مقبار هذه نبسرع أتينا هزو زقلقلهم ناي مرحتي سلكي ماي قالوا عبيت بروجكتات نا انفستمنت بوتاتات معناوي زغور دك سوات في لاي كاب تقراي مول درجه ناي وردان درتاز وادو مرا ناي ملازات مسمر ركز ولا مناسي موصي وين زلو كالي تناي دك نس عمس تودده اتقت تدغف خطرانات مسلو صقمات يرئيلو ببدري زلو مرحا نتون كوم زولو صقمات زفصم زلو اصنعو فوليو او قصر حجزو عنالهم سوات بركز وليا بقصانتون نسرحنا لينا نركب بنزا ناي حبرس طلالي مفتار هزين ملكوعنا قنسه انا ودحنا خناتات يزمصلو ابا محاورا ميديا زوزع زلو زيرت عوا حبريتا ابا العلمنا وحبرتسب كبيص انت يحدر كم زلو زحبروا ايتا زمنكيل بفلاي ابا زحقاو سدت مناسي كما زوادو مبرق تجراي كوميتي تطايشلو بتخرات يسرح كم زلو دما غليصم مس فلسط مناسي تتحيزو كيناتن ورا كيناتن ما اخل غيرو محاورا ميديا زغبر زلو حزب تجراي مرعد مناسي تجراي ون كعدو نخوص زغبر زلو سيرا خوينو بوليتيكا خناتات زفطرو ناي صح عدل فطره ون ጭቡጥ ህዝብ ባይታ የለም እዚህም ካልእ ተዛመድቲ ጉዳያትን ማእኸል ገይሩ መንእሰይ ርክዝ ዝበለ ፍልሰት የጋጥምሎ ስለዚ እዚ ማእኸል ገይሩ ዝጥምት ሰማይ ሕጊ ናይ ፀጥታ ኣካላት እውን ፖሊስ ሰራዊትን ሚሊሻ ዝተቀናጀ መገዲ ስራሕ ንሰርሕ ኣለና ብፍላይ እዚ ምላዛት እዚ ብዝኸወደ መልክዑ ናይ መላእ ትግራይ ተዘጌርናዮ እውን ኣብ ሓደ ኬላ ጌርካ ጠጠው እዩ በተሓሳስባ ደረጃ መላእ ትግራይ ዘሎ ኩለን ወረዳታት ዞባታት ክሰርሐሉ ትፅቢት ይግበር ከም መንግስቲ ክሰርሐሉ ዝምልከት ኣካል ተዘራሪና ኣለና ንሕና ክንገብሮ ዝግበአና ግን መንእሰይ ካብ ዓዲ ይወፅሎ ካብ ዓዲ ንወፅኡ ንዝተፈላለዩ ግዳያት ይቀልዓ ኣሎ ኢኮኖሚ ናይ ትግራይ እውን ብቐጥታ እዩ ዝሃስዮ ዘሎ ከምዚኦም ዝብል ፀገማት ስለ ዘለው ናይ ጠቅላላ መሪሕነት ጉዳይ ገይርና ክንወስዶ ኣለና ንህዝብና ምልዓል የድልዮ እዚ ጉዳይ እዚ ኣብ ዘዋዶ ምብራቅ ትግራይ ዝረአዩ ዘለው ዕንወት መሰረተ ልምዓትን ካልኦት ዝሕጋዊ ስራሕትን ንምክልኻል ኣካላት ፀጥታ ምስ ሕብረተሰብ ተዋዲዶም እናሰርሑ ከም ዝርከቡ ዝሓበሩ ኣይተ ዘምኪኤለ ነገር ግን ብኣካላት ፍትሒ ኣብ ዝወሃብ ውሳነ ሕዚ እውን ዘምዕጋብ ከም ዘሎን ንቐፃሊ ትኩረት ዘድልዮ ዛዕባ ከም ዝኾነን ድማ ሓቢሮም ጥምር ኮሚቴ ፀጥታ በብኻዊ ዝረአዩ ዘለው ናይ ፀጥታ ፀገማት እናገምገመ ልዕልነት ሕጊ ክረጋገፅ ይሰርሕ ኣሎ ብፍላይ ኣብተን መሰረተ ልምዓት እውን ኣዋዳድብና مسعرنا عبيتنا إلكتريك مسمارات وحلت استثاثفوا إيد بإيد حيزنا نحجز حلفنا الله خنثات الله نحج قداي كرأت قبونا قرله ما مهراي سكون تزي مسار شو بزخنا هزونا ونزل الله نحاولنا الله بيت فردي عقب تحكي أمر مرت بوليس الرأى أجن الله عرسنا عقوي يكون نرى إذا قبنا نقر من لا إيد لنا لأن تحجم من الرجاز أتصاريها ما مهراي سكون تي أمصار بزيب بلون حرت سب كتقوم كمسكر زبرها تعسرح ينسرح زلنا ذكر الله زب نقر مصار يدليو طب محاولة تزبحله كل نقرام برحقات يوم سرح وزلنا ماكينة موجودة تنايت تحيناول بجنزب عديكا دقف خون مقار كمزيوم زول مركتات بينا لنا زيون أو كسال مدونا أكاتيتنا مفتح حساب مؤمات كنصرح لنا ذو الحساوي زلنا أبا موداتها سلام سأتان زوادو ممرأة تقرأين أبا زت أمام البركان خمس أبا زقبر قعزو أكلات سأتها مسافر محاورسة وتقراريبهم بمسرح حزبي بعلوانا مقبار كم زدلي آيت زميكيل حبيرم نجتنا يتسأتها محاور بوليس الله مليش الله سراويت الله أوزل حد نتول معري مصيو أو سرح ما أخلص قبره قمقام ناقبره أقاماتنا نتصرخ خير كل الله قول في أفتمريحنا تزون بزعات أجندة قبرت خوين تنقر محاور تتحلي سلازي محاور تتا مريحنا تتا تخرط غيره مريح كيدو خيدو عا ليتن كتر مسرح طلعت هونس حزبنا قانيو حزب علوان تتا قبر كل الله
ኣብ ከተማ ውቅሮ ንዝረአዩ ዘለዉ ፀገማት ፀጥታ ንምፍታሕ ሓደሽቲ ስሬታት ብምውፃን ነዞም ሕግታት መሰረት ጌርካ ብምስራሕን ኣብ ምርግጋፅ ውሕስ ሰላም እታ ከተማ ኣድማዕቲ ስራሕቲ ይስርሑ ከም ዘለዉ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ፖሊስ ከተማ ውቅሮ ኮማንደር ሃፍቱ ካሳ ገሊጾም ኣካላት ፀጥታ ምስ ሕብረተሰብ ብዝሰርሕዎ ዝተዋደደ ስራሕቲ ድማ ዛጊድ ኣብ ከበርቲ ገበናት ቅትለት ክትራንን ስርቅን ኣብ ምቕናስ ዝናድ ስራሕቲ ከም ዝተሰርሐ ኮማንደር ሃፍቱ ካሳ ኣብሪሆም ኣለዉ ኪሮስ ሓዱሽ ኣብ ከተማ ውቅሮ ንዝረአዩ ዘለዉ ፀገማት ፀጥታ ንምፍታሕ ሓደሽቲ ደንብታትን ስሪታትን ብምውፃእ ነዞም ሕግታት መሰረት ጌርካ ብምስራሕን ኣብ ምርግጋፅ ውሕስ ሰላም እታ ከተማ ኣድማዕቲ ስራሕቲ ይስርሑ ከም ዘለዉ ዝገለጹ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ፖሊስ ከተማ ውቅሮ ኮማንደር ሃፍቱ ካሳ ስርቆት ሞተራትን ናይ ምትላል ወንጀላትን ይረአዩ ከም ዝነበሩ ዝገለጹ ኮይኖም ዛጊድ ብዝተሰርሑ ስራሕቲ እታ ከተማ ብመዳይ ፀጥታ ኣብ ጽቡቕ ኩነታት ከም ትርከብ ገሊጾም كم ختمنا زمان أسكبت لحبرتنا ونكسكو زخولو أخلت 18 عام تمرت استفدت من جوانات على بليتنا موتر سركي بالرسير خا زليل خا ناي موتر سركتات نيراميو صن بعمل سكبت تلتر أي لخناتات نيرو بتوسع هو ناي متلال بتدي في ميديا وانت حدثة أنا كنت أنا كتما بريء إن الخادع حبرتنا استفاد عليه ناي متلال صراحة تات لصرح له من جدتات يميرم أفتنا يمنع سيد النمرة كم كتما قربون ويجي له خينها استفاد عليه جوانا فصهم له زنارة على الخا بيستفاد عليه مخنيات ناتفعل على الخا أظن كم كتما لا تحب لا تسمعنا كم سجعت بينهم زخور زنار جوانا تيجي هذا خزي ورجع زحش درجة لنا أنا نصره مس نبراي كتما وقرو بمتحبار رئيس نبرو جبنات سرقي موترن خالقوتن مس حبرت سب استجبر زتات اتهم جبنات النقنسو كم زمصو زغلصو كوماندر هافت كاسا بز مسرت حبرت سب بعلوانا صطتا بمغبر مناسي دما اب موحسلام اتا كتما صعرتات እናገብሩ كم زركبون فتحن تحتاتنتن اب مرغغاص دما ان تسرحلو كم زركب ابريهم زحشة زبلا مخنياتات أيام حدا عفتنا موتر شركتنا غيرت مس حبرت سبنا سفيح زخنا ميت تخيلمية مدرخات تخيلمية ناي سلام على ون ناي تستوى على ون تخيليو سلام زخت معنا ذلا سكرتنا جرات كم جانا نقضى ترى من خير النجار مس حبرت السبع حرونا خوون كم ذلو حاورا بزخنا ذات تخيلمية زي كيت اللو أردي كل حبرت السبع زمان أسينا لو حروا كسام على تغيره زنبليت كسر حزنا ورو تشكر كرت إيربيت موتر شركة قوة مستحدة كلن موترات ونا كسر أنا بعرف إيه أنا ما أدري شو عت لهنا موترات سريعة نيراني زحمت موتر حد ناجين مستحيل السب ناي حوار ذات المجار ناجين زين موتر وين أكو صار علن زم سبعة وين سكاوخصم سكابتن بين خيدنا صرنا نوي حين يلو بايدوي سلذي سخيدنا أكو صار علنا نحقق تطيق النت زين بس لهنا تعطيني أبزا كتما زلو أتقمت نجارات نمفتح علمو سريت كتما بموضع أتا كتما زلو أتقمت أتا أب مفتح رؤي لو تتاتي رؤي كم زلو دما كوماندر هافتو كاسا وسيخوم جليسهم ختمنا زعمات اللو ناس قصة زي موضع نجار اللمو سريت ناي ختما خواص خد اللو نجار حبسنا بزحبنا تقنا مسرت ناتي ختما زمتن تأيد بالنجار زو سريت وزي ببيت مخلط عريبو خذ تكبر وزي كله نايت أستا بعلوانا زخنا اللي من كده فترة ورادي حزي ختمنا نايت أستا هو حول سبناون كاب سجاد بتكرسين الحمد لله نسعى لنا وزينا نعت لنا ذا شيء ذي النجار سيتو ذهبنا على اللمو أب زحلف عامت أب كتما وقروي في زنبر كبت جبنات قتلتن كتران كم زغنس زحبر كوماندر هافتو حزبي بعلوانا أتا بمجوار أب مرججات وحسلام أتا كتما زين عاد سرحتي كم استسرح دما وسيخم أبريهم قلتش 10 شعاتي لو حموجيش تلأكل كتلتات نيرا ما سكفت لذا مرعت كيكاريس تقاطلت لأوباني نير لذا قلتش 10 شمانتي خنريت لنا جين حنت كتلتي أس أول مشل صاروا 3 حاجات وردي شلت إن حنت لقاطنا معنا جرا اللمبر أو زحمة تزيك كتلت لقاطنا من النجار اللي عند حشة درجة أيوة هذه حولة تصوب أنا أكحل هذا بإني دخلت ما يجي ولا تحسس وحيده لبوليس سفيح زقنا دقار لو قلت ورح الأكل دمو ضي تخفل لذي لزوجني خذي كويس بتخكل إذا بصير حلو الولا تحسس وفتح حولة وسلا دلو وردي بحاول أرضي أكيوم زمو قول لمن قد تتلص الذي أول النادو قمة إن حجزه سفيح زقنا بدنا صراحتنا حق هذا يدخلنا لمن قد يزالس كحزة حزد ما كبرات سمعتنا لا زينة توزع زعلات كنسقر بسنكتي أب إيران زكايد زلو كينات واقع ندادي بموسخو قبزي أبيات مقبن دكاناتن بأوان كعزوا أوجا روزا نحد بسليا زخصصتو إنجليزاوي ديبلوماسينا كابتا هاجر كوت عزيزا نايزبلون خلقوتن زيناتا توز أدما قبرها دانيل كمسعب كأربايو
سلام طعنا هبلي زيناتات وصاي حيزلكم قريب لخو نختكاتاتلن بخبر عدم بسنكتي اب ايران زكير زلو كينات واغا صعات بموسخو ግብጺ አብያተ ምግብን ድንኳናትን በእዋናን ክዕጽዋ አውጃ ተነ ህዝባዊ ተካላት ካብዝ ሓለፈ ቀዳም ጀሚረን ሓደ ወር ሰዓት 9 ናይ ምሸት ማዕጾን ክዓጽዋ ዘአወጀት እንትኸውን በዘይካዚ መንግስቲ ግብጺ ጻዓተን ምቁጣብ መብራህት ጎድናታት ድብዝዝ ክብልን አበ ጎና ጎን ጽርግያታት ንማዋዓው ዝትከል ዓበይቲ ታፔላታትን በተማሳሳለ ክንዲ ባውዛ ደብዛዘ መብራህት ክጥቀም ከምኡ ንብዛሓት ሰራሕተኛታት ካብ ወርሒ ማዝያ ጅምር አውሽጥ ሶሙን በውሕዱ ሓንቲ መዓልቲ አበ ገዛ ኮይኖም ክሰርሑ ትእዛዝ መሐላሊፉ ኢራን ንቀንዲመት ተሐላልፍ ነዳዲ ጋዝ ዝኾነ መጻው ሆርሙዝ ብምዕጻዋ ከቢደ ካብ ዝተሃሰ ሃገራት ሓንቲ ግብጺ ምዃና ዝንገረላ መጻው ሆርሙዝ ካብ ዝዕጻው ዋጋ ነዳዲ ቅድሚ አሜሪካን እስራኤልን አበ ልዕሊ ኢራን ደብዳቤ ምጅማረን ሓደ በርሚል ነዳዲ $64 ዝነበረ ሕዚ ግና ንሓደ በርሚል ነዳዲ ልዕሊ $100 በፂሕሎ ንኹሉ ምንቅስቃስ ቁጠባ ነዳዲ ወሳኒ ተራ ስለ ዘለዎ ኢራን ንመጻው ሆርሙዝ ምዕጻዋን ተቐጺላቶ ዋጋ ምግቢ መድሓኒትን ካልኦት ሃለቕቲ ነገራት እውን ክውስኽ ከም ዝኽእል ዝንገር ዘሎ ቀዳማይ ሚኒስትር ግብጺ ሙስጠፋ ማቦድሊ ቀዳም አበ ዝሃዎ መግለጺ ግብጺ ንጻዓት ተውጽኦ ገንዘብ ምስ ናይ ጥሪ ብምንጻር ብዕጽፊ ብምውሳኹ ወርሓዊ $2.5 ቢልዮን ተውጽእ ምህላው አፍሊጡ ግብጺ ካብ በጻሕቲ ሃገር እትረኸቡ ኣታውታት 10 ሚእታዊ አበ ቁጠባ ከመ ዝሽፍን ዝንገረላ ዓበይቲ ከመ በዓል ማሪዮትን ኮስሞፖሊታትን ዝበሃላ ፍሉጣት ሆቴላት ንማዕኸን ዜና RFI አበ ዝሃቦ ቃል መብራህቲ ክጠፍእ ይኽእል እዩ ብምባል ሓማዊለን ንምቕባል ዓበይቲ ጀነሬተራት ኣዳልየን ምህላውን ገሊጸን መንግስቲ ነቲ ሰራሕተኛታት አበ ሶመን ሓደ መዓልቲ ካብ ገዝኦም ኮይኖም ክሰርሑ ዘውጽኡ ሓድሽ ሕጊ ንሰራሕተኛታት ሕክምናን ኣብያተ ትምህርትን ፋብሪካታትን ከም ዘይምልከት ሓቢሩ 20 ሚእታዊ ካብ ጠለብ ነዳድን ጋዝ ዓለም ብመጻው ሆርሙዝ ዝሓልፍ ምዕጻው መጻዎ ከኣ አበ ብዙሓት ሃገራት ዓቢ ቅልውላው ጻዓት ፈጢሩ ይርከብ ክብል ሮይተርስ ጸብጺቡ عباي نفاريت وجه أمريكا أبا سعود عربية كم استوقع تحبيرو أب سعود عرب أبا زركم معسكر حيل أير أمريكا توقع زعنوت نفاريت زرقي مسلتات دحر مزرقحو حق إنه تتراجعون توم مسلتات فلما وتهدروا زينات أمريكا أبا زك على إحنا في فيسبوك جز دحر مزرقحو تهاي سلست زعنات نفاريت أبا كلتا 5 جماعة ملغت كبر رياض ندو مبرق أستات 100 كيلومتر حق أبا زركم مدبر حيل أير لسلطان كم استسأله BBC ريفاين الرجاجون أبتي مسل زرق جنبتات بايلونات مخازناتن ملكتات سرجان مستي بالساتلايت استرخب مسلتات زسمع مع مخانو تغليصون ما خلا إذا أمريكا بزعبا زيجن زاجد زهابو رئيتو كم زيله تغليصون حدا أمريكا وبعلى سلطان بعربين رويترز أبا زهابو حبريتا إيران أبا العلي معسكر حيل أير أمريكا بزفصمو تمتقعتي 10 أبالات كم زقصلن كلتا كواتهم بخبير كم استغودن حبيرو كبل BBC صبصيبو سبين أبا كوينات إيران استساتفو نفرت أمريكا كل أيرا كم زعصوت منستر مكالخالة هاجر مارغاريتا روبورس أفليتا سبين نتي أبا إسرائيل أمريكان أبا لعلي إيران زكاير أزلوا متقعتن جرملسي إيران بقول عكابز تقام هاجرات أوروبا مخانا فلت واشنطن جن أتي زي داقم قطع كتبل صوعته سرحيته تعوته لكم زلا بمجلس نوسانة سبين نسيقات تخبل ريتورس أبصيبهم أبا غانا بزقات أمام فراسنص بوحدو خلتا دق أنستيو زركوم سبات كم زموتو تحبيرو تابر سكتما أكراز فرس هنصا كما بيتا كريستيان زغلغل زنبر خوينو تنك مفراسو دما كم زي تفلت تحبيرو بتحدغا زقسلو كالت 17 ون ناب استفالالي هوسبيتالات كم ستوسدو سب مزي حبيرون كبل BBC صوبصيبو أزاز سراويت ماينمار بريزيدنت هاجر كخون تحاريوم جنرال مين أنجن شالان دحريتي نتقامت سلفنيات زغلل حفشاو مرجع كم زخونه خغلاص انكلو بايتو تهاجر كمرت تسبيت زغبرلو زلو تي جنرال مستي قدم 5 عام زكايرو وتادراو علوا بزتحاز بحيال هاجرات معراب اقرا تغيرلو كبل الجزيره صبصيو روسيا حدث اللي خصصت انجليزاو دبلوماسيا كابت هاجر كوص عزيزا فيدرالاوتي كالص روسيا FSB ابا زهاو مغلصي اتي سمو بوقع زي تتقصد دبلوماسيا ناي حسوت حبريتا بمهاب نابت هاجر كم زاتو يخصص تي انجليزاو زتوهابو ناي دبلوماسي فقاد بمسراز ابا وشت خلتو سمون كوص كم استعززن افنيا كفل غدات وصا انجليز نتخصي فصوم ترجم على وكبل بمنصق روسيا ابا العلي انجليزاويان دبلوماسياتات دفارن ستواددن وفري تكايدلا كبل بوغونو خصيصو فينات يوكرين ابا 20 كلتن دحرم ولعو كلتين هاجرات أبستفالالي وانا دبلوماسياتن كبار رامسحن يفلت كبل رويترز أبصيون أبا موداتا حانتي قوالان السيتي تركوم 4 طفرتنياتات حيزانا ورحي كتون شفت دالو زلا روكيت ناسا كوناتات أير انت سمير لا أبا زمز معالتات كتلا على تسويت تغير لا كم زلو تغليزو داقماويت أرتيميس دحري 5 عامات نابا زوريا ورحي تون شف سب زحازت منكورا خورتكال تفر أمريكا خوينا نلعل حدثو من كتسأن احتداليا كم زلان اتبرر أكالنا يتأبزو قرا وان سبانا بقص ورحي نملاس زكاير زلو وطن يو كبل BBC أبزيو
ባርከስ ክብራት ሰማዕትና ዜናታት ወፃኢ ነዞም ክትከታተልዎም ጽናሕኩም ይመስሉ ነይሮም ሰላም ናብ ዜናታት ቢዝነስ ሰጊርና ሃገራዊ መንገዲ ኣየር ደቡብ ኮርያ ብሰንክቲ ኣብ ማእኸላይ ምብራቅ ተፈጢሩ ዘሎ ከቢድ ቅልውላው ዋጋ ነዳዲ ጀት እናወሰኸ ይኸይድ በምህላው ነዚ ጽልዋን ቁጠባዊ ውድቀትን ንምምካት ህጹጽ ስጉምቲ ይወስድ ከም ዘሎ ገሊጹ ማእኸላይ ዋጋ ነዳዲ ጀት ብ20 መጋቢት ንሓደ በርሚል ናብ ኣስታት $200 ከም ዛዕበን እዚ ድማ ካብቲ ኣብ ወርሒ ለካቲት ዝነበረ ልዕሊ ዕጽፊ ምዃኑን ድማ ኣሃዛት ዓለምለኻዊ ማሕበር መጓዓዝያ ኣየር ኣመላኺቱሎ ናይዚኦምን ካልኦትን ጸብጻባት ቢዝነስ ዝዕለት መሳርሕትና ፊልሞን በየነ ብኸምስዕብ ኣዋዲድዎ ኣሎ سلام تعنا هبلي كورات سمعتنا كاب 104.4 راديو FM مغلا نعسران كلتن مقابيت 2018 عام تمرت زيناتات بيزنس حزنا لكم قريبنا لنا بز مسرت بحصرتي زيناتات بيزنس نتنفلم هاغراو منقد اير دو كوريا بسنكتي اما اخلاي مبراق تفطير زلو قلولاو وغانا دادي جت انه سخي خيد سلازلو نتي صلوان قطوا ودقتن ممكات خصوص سغمتي يوسد كم زلو غليصوم مكتل وانا كايد سراح ات منقد اير وكينغ هونغ BBC ابزرايو وشتاو مذكر ناولات سرحتنيات ኣብ ጽሓፎ መተሓሳሰቢ ዋጋታት ነዳዲ ካብ ዝተቐመጠ ውጥን ንግዲ ናይቲ መንገዲ ኣየር ልዕሊ ዕጽፊ ከመዛዓበን ብሰንኩ ድማ ወርሓዊ ወጻእታት ነዳዲ እናዓበየ ኸይድ ስለ ዘሎ ምዃኑ ገሊጾም ነቲ ትካል ንምርግጋእን ፋይናንሳዊ ውጥናቱ ንምምሕዳርን ካብ ሚያዝያ ጀሚሩ ውሽጣዊ ስጉምትታት ምንካይ ወጻእታት ክወስድ ምዃኑ ወሃቢ ቃል ኣየር ኮርያ ገሊጾም ማእኸላይ ዋጋ ነዳዲ ጀት ንበርሚል ብ20 መጋቢት ናብ ኣስታት $200 ከመዛዓበን እዚ ድማ ካብቲ ኣብ ለካቲት ዝነበረ ልዕሊ ዕጽፊ ምዃኑን ኣሃዛት ዓለምለኻዊ ማሕበር መጓዓዝያ ኣየር ይሕብር ዝተጻረየ ነዳዲ ካብቲ ቅድሚ مجمار كوينات زنبرة بالعلي 50 مئتاوي كبيلو يشيط بمهلاو وغان دادي جت النوسخة مزيئ اللهم ኣብ ወደባዊት ከተማ ሃይፋ ዝርከብ መጻረይ ነዳዲ እስራኤል ብምጥቃዕቲ ሚሳኤል ጉዳት ወሪድዎም ሰመዚ መጥፋእቲ ሓውን ህጹጽ ረድኤት ነቲ ሃገር ከም ዝበልዎ ሓደ ፋብሪካን ነዳዲ ገንእን ብፍንጫል ጸረ ኣየር እስራኤል ዝተለጠፈ ሚሳኤል ከም ዝተወቅዐ ገሊጾም ኣብ ሰብ ዝወረደ ጉድኣት ከም ዘይነበረ ዝሓብሩ እቶም ሰመዚ እቲ ባርዕ ናብ ካልእ ከባቢ ከይስፋሕፋሕ ይሰርሑ ምንባሮም ሮይተርስ ሓቢሮሎም كبرات سمعتنا كابزي بمقصال هاغراو شرف وصاي بانك نقد إثيوبيا خنرئ خلنا دما $1 ب153 برن بارو 3 سنتيم ناتغزا ب156 برن 10 سنتيم ناتشط زوعل خوينو باوند سترلينج دما ب198 برن 7 سنتيم ناتغزا ب202 برن 68 سنتيم كشيط وعللهم يورو ب175 برن 76 سنتيم ناتغزا ب179 برن 28 سنتيم ناتشط زوعل خوينو سويز فرانك دما ب1 7 برن 94 سنتيم ناتغزا ب191 برن 7 سنتيم كشيط وعللهم كويت دينار ب489 برن 39 سنتيم ناتغزا ب499 برن 18 سنتيم كشيط زوعل خوينو سعود ريال دما ب4 برن 78 سنتيم ناتغزا ب41 برن 59 سنتيم كشيط وعللهم كورات سمعتنا أبي مودعتا واقع دقا ورقي انتن رئدما 14 كرات ورقي درجة صفتو 4.4 نجرام ب10 برن 4 سنتيمن 16 كرات ورقي درجة صفتو 6.3 نجرام ب10 برن 26 سنتيمن 18 كرات ورقي درجة صفتو 7.1 نجرام ب10 برن بادو 4 سنتيمن 20 كرات ورقي درجة صفتو 8 كلتن نطي بعد شومنتا نجرام ب20 برن 83 سنتيمن 20 كلتن كرات ورقي درجة صفتو 91.39 نجرام ب23 برن 61 سنتيمن 24 كرات ورقي درجة صفتو 99.96 دما نجرام ب25 برن 39 سنتيمن كشياطو وعلم اللو كبرات سمعتنا نزعلت زحزنيهم زيناتات بيزنس زياتهم يمسلون يرم نمكتتالكم نمسكن مسز ترفو مدلوات 104.4 راديو FM مغلا دما صبغ زان حيت كون لكم تمنينا سلام زينا مسيحيت
ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት